السلام عليكم الخاوة، أزول فلاون، صباح الخير، ان شاء الله تكونوا قاع بخير. Bon خاوتي، نكمل نرد على خونا. واش قلت لي هنا يا خو؟ قلت لي هاد التجربة اللي قلت لك عليها، صاحبي هرب لهم قنين في واحد ال secteur كنا نصيدو فيه، هذاك المقنين محكوم vieux في جهة اخرى. سما المقنين اللي هرب لك vieux محكوم في جهة اخرى، ومن بعد هرب لكم في واحد ال secteur واحد اخر في وقت les jeunes، وبقى في هذاك ال secteur واحد العام، عام هكذاك. كل مرة على مرة يجي يلعب قدام les cages، ما قدرناش نصيدوه. اكشر هو نهار اللي سمعناه يغني تبدل كامل، بقى شاد البداوات و parler صغير وداخل الباطا، رفد كلش copier-coller من هذاك ال secteur. كيفاش هادي وكوبلاو ثم خرج les jeunes؟ وين عباك هو مباقي باقيتوه ولا كيف؟ كيفاش هادي يا خو؟ يا خونا عبالك واحد كي يكون سما يحكي في العلميات هادوما، شغل ماشي هكذايا، ما شغل ماشي تضرب خطر ملك، شايف؟ والله اسمح لي خويا، بايش بالك اروح للتليجرام يا خو، فهمني مليح ونقصرو مليح هكا. دوك نحط لك تليجرام تاعي هنايا هكذا خويا، ونقصرو مليح وفهمني وان شاء الله نتفاهمو. هادي يا خو، mais هكذايا بهاد la façon انا مانيش فاهم والو. شغل كاين حوايج راك تحكي فيهم ماشي logique، شغل ما كاينش كيفاش هكذا. خونا اروح للتليجرام، دوك نحط لك تليجرام هنا. خونا سفيان، واش قلت لي يا خو؟ شيخي انا رايحين نديرو اتفاق بين الاخوة المقانجية، خاصة اصحاب القنوات، هذا بك تكون معنا ان شاء الله. خويا يعطيك الصحة يا خو، بارك الله فيك على ال geste هذا، يعطيك الصحة كي خممت فيا وكدا، بارك الله فيك خويا سفيان. ان شاء الله يا خو، ان شاء الله فيها خير، ان شاء الله نتفاهموا على حاجة باينة. المقنين باين، المقنين عنده، شوف عنده قاعدة، واحد يتبع القاعدة هذيك. Enfin انا نحكي هكا برك، نحكي مع خاوتنا ونحكي معاك خويا سفيان، شغل هكذا برك، مد ايدي برك. Parce que علاش، دوك عباك même سما المربيين تاني عندهم كلمة تاعهم، يقدروا يعطونا الافكار تاعهم. هي شوف كيما قلت لك، المقنين عنده قاعدة، واحد يتبع هذيك القاعدة، ومن بعد اللي هو حاب يدير شغل قاعدة لروحو ولا هذيك، يحكم مقنين تاعو ويدرسو، و normal يقدر يكريي champ، يديرو مسابقات، راك شايف. بصح باش نحكو على المقنين en général لازم نتبعو القاعدة تاعو، شايف؟ سما هادي parce que علاش المقانن قاع فيهم قاعدة واحدة ما تتبدلش. علاش راني نقول لك يقدر واحد يدير كيما يحب؟ Parce que علاش هاديك ومن بعد سما شت ال champ اللي يخدمو مثلا، ولا ال champ هذاك اللي يقيس به تاع مقنين تاعو، يقيس به كاع مقانن واحد اخرين، هادوك شغل لازم بعد حنايا نلقمو على هذاك ال champ تاعو، راك شايف، ونقيسوه به، شايف كيفاش. فهمتو؟ Normalement باينة هادي، هاي لك علاش. بصح باش نتحدو ونديرو نخدمو chant ولا كيما هادوك ال chant اسمو copié كدايا تاع اسبانيا، شغل هكاك نديرو هكاك، مليحة هادي. وباش تحكي على المقنين، المقنين شغل عندو قاعدة ما تتبدلش، كي مقنين تاعي كي مقنين تاعك كي تاع الطبيعة، هما خلقهم ربي عندهم قاعدة وحدة اللي ما تتبدلش قاع. واش يتبدل؟ يتبدل les notes وكدا، الفن، كل مقنين كيفاش يفنن، كل مقنين كيفاش يهارمونيزي. يا هادي هي. وانا حنا راح نقعد غير نعاود نحكي على هاد الموضوع تاع القاعدة. يا شغل باين، انا ما فهمتش كيفاش الناس ماهيش فاهمتها وما فيهاش زعما. سما هاد القاعدة هادي تحكي عليها ولا ما تحكيش عليها، ما راحش زعما كش ما تنقص من المقنين ولا. و تاني شغل لي لو حاب شغل نتعمقو في الموضوع هذا تاع المقنين، انا نتعمق، راني prêt، نتلاقاو، ماشي مشكل قاع، parce que انا مانيش نهدر على كلش، انا مانيش نحكي على كلش وكدا، parce que علاش؟ لازم حاجة بحاجة، وباش تحكي على كلش لازم واحد لي شغل يكون يفهم، راك شايف، ولي هو فاهم وكدايا. سما باش كي نريحو نقصرو، سما ندرسو، نكملو، نزيدو ندرسو ونزيدو نتقدمو في الهواية. هذا هو مقصودي انا. تهلاو في رواحتكم، تهلاو في مقاننكم، ويا بسلامة.